سلام، تتذكر ايام زمان عليك الله؟ كيف يا اخي معقولة؟ ايام جميلة. يا اخي ايام كان جوز الحمام ثلاثة يا اخي. ايوه طبعا. بعدين كما زمان كان جدي بيقول لي السجق. ها؟ السجق شفت متر. يا سلام، ايام الاسبوع كان 9. ايوه. عليك الله تقول لي يا اخي، يا سلام، اللحمة كانت بالملوى. ايوه. لحمه بالملوى زي ده. أيوة. جوز الحمام 3. يعني عليك الله ثاني في شنو؟ يا اخي ايام زمان يا ايام جميلة. يا حليل زمان، لا لا لا، ايام زمان، لا لا لا، يا حليل زمان، لا لا لا، ايام زمان، لا لا لا. نوسة يا نسرين، هاك اخبارك شنو؟ الحمد لله. يا حليل زمان يا اخي، يا حليل زمان. تخيل امي اتزوجها كيف زمان؟ والله يا ابوي قال لي بكيله بتاعت بلح، مش زيكم هسه 6 6 و4 4 و5 5 ومغترب والسعودية. انت في امك ولا في امي انا؟ مجاني، ما دفعوا لها ولدي. لا كده يا تعريفه؟ فاتحة ساكت. طيب مالك؟ هسه ما انا عرس مجاني. والله انا ما ابياه، لكن ناس الحلة يقولوا عليه شنو؟ تخيلي زمان عن الزهور، عن لا كشت كيف؟ يا اخي زمان الزهرة دي من الحاج يوسف، انت في درمان تشميها. والله يا مبارك انا ما بابي ايام زمان، لكن تقول شنو؟ الناس بينبشوا الحال. والله لو جبت لي شفتها مش بلحة، لو جيتني بالفاتحة ساي دايراك ما ابياك، لكن والله الناس بيشيلوا الحال. هديك رباب جايبين لها 6 6، خلي رباب خديجة جايبين لها 12 12. عاد ابقى على جنس ده ما بقدر والله، بينبشوني ساي. والله ريد الزمان. الله اطربنا اشينا يا حليل وعاد، ريد الزمان يا حليل وعاد، ريد الزمان كان زمن شادي وشادي كان زمن شادي وشادي كان، هيا كان كرومة كان، وكان سرور كان، هيا كان كرومة كان، وكان سرور كان، كان حديث شبان زمان ناس ليلى، رد الزمان يا حليل. يا الله الله، يا الغنى يا اخواننا، يا اخي الغنى الفن يا اخي. شفت الكلام ده كيف؟ الغنى المقعد الاصيل يا اخواننا. زمان المعاني زمان يا غدير. نعم يا عزيز. زمان اي زمان ده كان يعني زمن جميل، عنده طعم مذاق. انت عارف. نعم. الزواج زمان كان عنده مذاق يا سلام خاص. يا سلام، شفت كيف؟ 40 يوم الوالد قال لي البكا 40 يوم. البكا ده كان عنده طعم غير البكا الاسي يا اخي. يا مين قال لك المرة لما تمسك لي وي دي يا مين في القضارف يجي يا حليل زمان. يا اخي النسوان حلا يعني هسه البنات سبحان الله يا اخي ايش تغير. يا سلام يا اخي، حتى يعني زمان حتى طعم الحاجات اتغير والله. زمان الشاي ده ما كان زي الشاي الليلة ده. لا لا طبعا طبعا يا اخي. زمان يقول لك الشاي الكشري حبه جوا، الحب ده جوا. كيف تشرب الشاي ده تخلي الحب ده جوا كده، كيف التفل تستمتع. يا سلام يا سلام. انت عارف. نعم. الدنيا دي ما تغيرت يا غدير شديد. هسي اي حاجة يا اخي. الحديد، العربات دي، العربات اللي ما فيها روح. الله يا زمان اسم العربية الطنبنك. لا لا نعم. زمان يقول لك هينو. الله اكبر الله اكبر. دفار يا اخي. هوستن حجم. ايوه. مجروس مكانه مالي مع مركزه. هسي العربات يقول لك اتس تيكو نوفيرا، اسامي صغيرة، اتس تيكو نوفيرا. يا اخي اقول لك حاجة، انت عارف بس في المينا قالوا في عربية جات جديدة جات السودان، انت عارف اسمها شنو؟ اسمها شنو؟ دي ما جات بعد.